السلام عليكم. عليكم السلام، هلا كاك حمود. حبيبي، سوي لي لفه مرتب. سفري لو تاكله بالبيت. كم نوع كنافه موجود يم؟ عندنا كنافه طرابلسيه وكنافه نابلسيه ويا الشيره هيج تصير. عاشت ايدك. ايش قد سعر اللفة؟ سعر اللفة 3000 دينار. 3000 دينار. شنو تجيب لنا هنا بالامتار؟ جبن عندنا بالامتار، كنافه طرابلسيه بالقشطه والقمر، احنا الوحيدين نشتغلها بالعراق، بس يم الحلوجي موجودة قشطه قمر. باو عليه، باو عليك كاك حمود، باو. هاي البارد. هاي بارد. يجي. سعر الماعون؟ 2000 دينار. 2000 دينار، ما شاء الله. سوي لنا ماعون من هذا. شنو نوعية الجبن؟ جبن ترتيبات. عكاوي، جبن عكاوي الاصلي. اصلا ما شاء الله. جبن عكاوي الاصلي، استيراد خاص، احنا نشتغله. يعني اللي يريد بالماعون موجود بالماعون. موجود بالماعون، يريد كيلوات موجود هم كيلوات. كيلوات موجود. يريد لفه كنافه موجود لفه كنافه. وين عنوانكم بكركوك؟ عنواننا الحلوجي، طريق بغداد، قرب افران السنابل وزاد الخير. طبعا ما عدا اللفات والكنافه اللي موجود، المي هنا مجانا يتقدم. مي عندنا مجانا، اي احد يجي يشرب مي اعتيادي. زي اذا يجي احد وما يشتري؟ واذا يجي احد وما يشتري يشرب مي هم اعتيادي. هم اعتيادي. اعتيادي، احنا مخلينا للعالم. عاشت ايدك حبيبي. هو للبيع سفر. هذا المواعين صغيرة هنا موجود بالكيلو همين. بالكيلوات عندنا. اذا تريد كيلو يخلوا لك كيلو. بالكيلو موجود، كله موجود. وبالنسبة للجبن بالامتار هنا. كله بالامتار. كم ما تريد. 3 امتار، 4 امتار عادي. ماكو قد ما مشكلة. يوصل يوصل. تدلل حبيبي صار. هنا سفري المعاملة. بس يم الحلوجي. يم الحلوة. واحد كركوك. ما تلقى. كل شيء ما وينكم، بس يم الحلوجي موجود جبن عكاوي الاصلي نابلسيه على اصولها. مو اقول لك، اقول لك في مواعيد هذا قبل. يا اكثر شيء عليه رغبة، الماعون لو اللفة؟ والله اثنيناتهم. اثنيناتهم. ايه. بس اللفة من ابداعاتكم. طبعا احنا الوحيدين نشتغل. طيب. ما شاء الله. اقول لك سفري يا البيت. ايمن. البيت احسن من هاي. خلي تستر. اقول لك.